لسه كمان لإلا لولدتي ينعاد عليك. جاد محمد ابراهيم عم يجرب يلعب على ابراهيم الحداد، ما بيسجل، بيتابع، يعطي عز الدين، كريم عز الدين بيعمل drive حلو يا كريم، حلوة كمان كريم عز الدين مرة ثانية drive بنفس الطريقة ما بيسجل عز الدين. أحمد كمان، أحمد عم يخترق مع ال backboard، بيسجل أحمد إبراهيم. كريم يلعب على السلة، شو حلو يا كريم يا عز الدين. أحمد، أحمد إبراهيم عم ياخذ تسديدة من الساحة البعيدة، بيسجل أحمد عن الأرض. أحمد كمان عم ياخذ تسديدة، لا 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 لا، أحمد إبراهيم عم يسجل نقطته العاشرة. ايرلي لأنتوني ايرلي، مدري shot، بيسدد وبيسجل من ال attempt الأولى. دانك ياخذ تسديدة من المسافة المتوسطة، عم يسجل دانك. نص الملعب عزيزك لأنتوني ايرلي، بياخذ تسديدة ثلاثية ما بتنجح. دانك، دانك، I love this game. شوفوا كيف كبس السلة يلي عم يطلع هو بال fast break لأنتوني ايرلي مع ال board، ما عم يسجل، ودانك عم يستعرض من جديد لعمر. عمر بيعكس له اياها لعزيز عبد المسيح، بيعطيه open shot، بوصل له اياها لجيبسون. ذكية منك يا عزيز. عمر جمال الدين وصل على السلة، سجل عمر. كمان defensive rebound لعزيز، عزيز عبد المسيح، حلو كثير يا عزيز، شو هال skills. دانك عم يلعب على عمر الجمال، بيلعب وبيسجل. عزيز عبد المسيح محاولة ثلاثية، بيسجل عزيز بنجاح عن الأرض، ما بيسجل جوناثان جيبسون. جريفن على ال rebound، عمر جمال الدين بيعمل steal، عمر بياخذ هو التسديدة الثلاثية وبيسجل نقطته السادسة. بوبو لجوناثان جيبسون، بيسجل جوناثان جيبسون نقطته ال 14. ثالث لأنتوني ايرلي، حطه براسه، اخذ التسديده الثلاثية، بيسجل ايرلي. دفاع لك لأنتوني ايرلي، لأنتوني ايرلي هو عم يخترق، بروح على السلة، قلت لكم انا يلعب معه. دانك عم يخترق، بيوصل على السلة، لا لا لا، شو حلوة، شو سيكويك بمرر عزيز، تسديده عن الارض، بيسجل عزيز. لأنتوني ايرلي fake، وصل على السلة، بيسجل ايرلي نقطته العاشرة. عزيز يعطي دانك، I love this game. لأنتوني ايرلي ما بيسجل، يلي بيسجل هو دانك. fast break لأنتوني ايرلي، بيسجل لأنتوني ايرلي، رح يسدد، رح يسدد، بسجل لأنتوني ايرلي. قبل برا مقطوعة من جوناثان جيبسون، خطأ لصالح جوناثان، counted كمان، يعمل ال rebound، بكبل له اياها لقدام للسيكويك، وجوناثان جيبسون عم يسجل الرابعة لانه بال game. هوبس عم يلعبوا بالتشكيلة اللبنانية كاملة حاليا. جوناثان جيبسون بيسجل عن ال arc نقطة 23، مين ما بتنجح. رودي بطلع ال fast break، السيكويك بروح على السلة، and one للسيكويك. كريم عز الدين بيخترق بايده الشمال، عم بيسجل عز الدين نقطة التاسعة بال game.